السلام عليكم الشيرات، كي عشيتو؟ كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين. نبداو بسم الله ونصلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الشيرات خواتاتي، على بالي طولت عليكم، مانيش ندير les vidéos، لا غالب مانيش لاهية. شوية كنت مريضه شوية، وزيد مع تاني عندنا كما نقولوا حنايا العرضات بزاف عندنا، والله ماني نقعد خواتاتي، معليش. المهم الشيرات، هنا راني في الحفلة تاع بنت خالي، بنتها في فرنسا دات الباك، هي عرضتنا دارت حفلة هكا غير بيناتنا فاميليا زعما. هيا الشيرات كما دخلنا قعدنا شوية، حطوا لنا الفطور، داروا لنا السفه، حطوا السفه وداروا العنب، داروا الكازوز، اللبن، كل شيء زعما ما شاء الله الله يبارك. داروا تاكل التمر، داروا ما شاء الله الله يبارك. ما عرفتش شحال ما تلاقيناش بها، كيما قلت لكم الشيرات رانا في عام. هذه هي الشيرات، هي عرضتنا، جيت انا، جيت اي انا لاخاطش اختي مداري تجي معايا، الله غالب بنتها زيدت، كي زيدت بنتها هي ما جاتش، رحت جيت غير انايا هنايا حضرت. والغدوه كنت باغي نتراسل ثاني كالمستغانم الشيرات. المهم هذه هي، هنايا داروا هذه التوزيعات ما شاء الله، داروا هذيك هذه تاع Ferrero Rocher، وداروا هاد القوقعة ثاني هكا فيها هاد الحلوى ودراجي. المهم دارت ما شاء الله الله يبارك. هيا تاني الكاطو، تاني تلاقينا مع فاميليا، قصرنا، فوتنا زعما ما شاء الله، رقصنا، زعما والله ما شاء الله. مع اللي تعرفوا نتلاقاو غير في مناسبة، تشوفوا كل واحد راه لاهي في همه ولاهي. المهم فاتت شابة، فاتت ما شاء الله الله يبارك. ان شاء الله الله نقول لهم الله يدوم الفرح، هذا ما كان، الله يدومها ان شاء الله علينا وعليهم وعلى كاع ان شاء الله يا رب العالمين. هذه هي، وهنا حطوا لنا القهوة شريتها، هو الكاطو، العرايش، داروا هذاك المخبز، البقلاوه، القريوش. المهم كل شيء بالطبع ما شاء الله الله يبارك ويزيد. هذه هي الشيرات. هيا كما قلت لكم دروك انايا من بعدها غادي نروح عند اختي، غدوه من داك مطراسيه المستغانم الشيرات، خاطش عندنا كي قلت لكم بنت اختي زيدت، باش نوجدو التحضيرات، نوجدو باش نحضروا ونشارك الشيرات معاكم كاع واش باغي نديرو، نشارك معاكم ان شاء الله كاع كل شيء. المهم نقولها بالبركة عليك، وان شاء الله على الشفاء لبنت اختي ان شاء الله يا ربي، ويتربى في عزهم ان شاء الله يا رب العالمين. هذه هي الشيرات. وهنايا كما راكم تشوفوا راني داخله المستغانم، انا ولد اختي جاي يديني، هيا جينا المستغانم. قلت لكم الشيرات، قالت لي باش تعاونيني وكل شيء باش نوجدوا كاع، باش دير القصعه. نوري لكم الشيرات كما قلت لكم، نشارك معكم كاع التحضيرات، المشتريات، ندير لكم ثاني كنا نهار القصعه كيفاه نديرو. المهم كلشي نديرها لكم ان شاء الله الشيرات، غير تبعوني نوريكم كاع كيفاش درنا. هيا ودروك ثاني كي رانا نشرو ونديرو كلشي زعما راني نصور، من بعد ندير لكم كلشي، بعد نشارككم كاع معايا واش درنا، واش كيفاش نحطو، كيفاش درنا، كيفاش. هذه هي الشيرات. وهنايا رانا دخلنا المستغانم انا ولد اختي. هيا معلي انا كي جيت، انا كي نخرج ما نفطرش الشيرات. هيا قلت لولد اختي داهمنا صح غير هذيك تاع Drive نفطروا انا وياه. هيا دخلنا دوك هنايا رانا في مستغانم الشيرات خواتاتي، هانيك شحال ما جيت عند اختي. هيا حتى الخطرة كيما قلت لكم كي زيدت بنتها عاد قلت نجي. هيا هذه هي الشيرات. وهنايا دخلنا رانا في Drive، رانا نختار واش ناكل. قلت له انا عندي بيتزا، نموت على البيتزا تاع ال thon، نموت عليها الشيرات. هيا لهنايا Drive، انا نموت على البيتزا تاع ال thon. هيا قلت لها انا ناكل بيتزا وانت دبر راسك. شرا هو هذاك الساندويتش وحنا هو قرعه تاع ال jus. هذه هي الشيرات. الشيرات ما تنساونيش بال partage، ما تنساونيش بال j'aime. هي الشيرات كيما قلت لكم هذا غير فيديو زعما غير تم مطول باش ما توحشتكم زعما كي الشيرات، بغيت ندير لكم فيديو باش تفكروني برك. المهم الشيرات نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. الشيرات الفيديو اللي جاي ان شاء الله شابين ما شاء الله. هذه هي، وتهلاو في رواحكم خواتاتي.